واخو ما نوطيش يا هكذاك كما كون فوطاني خلت بلادي يا ما كاش انتخابات مع العصابه هذا ما كان هون انا ما نفوطيش لان الفوط في حد ذاته خيانه كي تفوطي دوكا اي واحد يخمم ولا واحد بالمية انه يفوطي هذه خيانه للوطن لان قمه الغباء من قمه الغباء انك تعاود نفس التجربه بنفس المعطيات بنفس الاشخاص وتنتظر نتيجه مختلفه.